السلام على الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ار. المهم اليوم وصلنا للشابيتر ديال شونجمون دو ريفيرونسيال، اما نقولوا شونجمون دو ريفيرونسيال ولا شونجمون دو روبير. صافي، يعني من شفنا في السينيماتيك، يعني في الكوردوني كارتيزيان ولا سفيريك ولا سيلندريك، كان كيكون عندي واحد الغوبير واحد. مثلا كان كيكون عندي او ار تيتا زد، صافي، ولا او رو، ولا اولندا، حيت سمينا حنا لندا اولندا تيتا او ار، ولا او اكس ايغريك زد. يعني هكا كيكون عندنا غوبير واحد، ياك. هنا في الشونجمون دو ريفيرونسيال غيكون عندي كثار من غوبير، ولكن حنا كنهتموا، يعني واخا يكونوا كثار، يعني ثلاثه ديال المعالم ولا اربعه، حنا نهتموا بالدراسه ديال الجوج، يعني كل جوج غنهتموا بالدراسه ديالهم مع بعضهم. وداك الجوج اللي اساسا بالدراسه ديالهم انت، واحد فيهم غيكون فيكس، واحد فيهم غيكون موبيل، واحد فيهم غيكون ثابت ما كيتحركش، واحد فيهم غادي يكون موبيل، يعني راه كيتحرك، كيدير واحد الحركه. مثلا هنايا عندي، ها انت، هذا هو الغوبير الاول اللي هو او، انا خدمت على لي غوبير كارتيزيان، يقدر يكون واحد كارتيزيان واحد سيلندريك، ما علينا. المهم العلاقات اللي غادي نخرجوا، حيت حنا كنهتموا باياش بلي لوا دي كومبوزيسيون ديالت الفيتيس ابسولي، وبالنسبه لاكسيلاسيون ابسولي. انت تعرف هادشي حيت غيبقى يطلبوا منك في التمارين. صافي، غيبقى يقول لك جبد لي الفيتيس ابسولي، الفيتيس دونطري، يقول لك جبد لي الفيتيس غولاتيف الى اخره. اذا ما علينا، حنايا قلنا بلي عندنا جوج ديالت، يعني ها الغوبير الاول اللي هو هذا، يعني هذا نعتبروه مثلا حنا هذا فيكس، ممكن نعتبروه هذا فيكس، حنا نعتبرو مثلا هذا هو اللي فيكس. يعني مثلا هذا الغوبير هذا ار اللي او اكس ايغريك زد، صافي. هاد الغوبير هذا هو اللي غادي نعتبروه حنايا فيكس، كنقولوا اما غوبير فيكس اولا كنقول غوبير ابسولي. حنا نبقاو نقولوا بزاف غوبير ابسولي، صافي. اللي الباز ديالو، مثلا الباز ديالو هو او اي جي كا، صافي. اذا بالنسبه لاول غوبير عندي هو ار، وها هو ار اللي فيه شنو او اكس ايغريك زد، اللي الباز ديالو هو او اي جي كا، صافي. مثلا هاد الغوبير هذا اللي هو الغوبير كارتيزيان. بالنسبه للغوبير الثاني كيكون موبيل، كيتحرك. مثلا غنسميوه حنايا ار، ها انت ار، ولا نكتبوه لتحت حسن، ار اللي فيه شنو، مثلا اللي فيه او بريم، يعني حتى الاصل ديالو كيكون مبدل على ار، يعني راه في مكان واحد اخر، يعني الاحداثيات ديال او بريم ماشي هما نفسهم الاحداثيات ديال او، واخا هو في بعض الحالات ممكن او بريم يعني لاصقه ليك مع او. اذا عندنا او بريم اكس بريم ايغريك بريم زد بريم، صافي. هاد الغوبير هذا شنو قلنا عليه؟ هاد الغوبير هذا هو غوبير شنو قلنا؟ موبيل، يعني كيتحرك، غوبير موبيل. اما نقولوا غوبير موبيل ولا نقولوا غوبير غولاتيف، غوبير غولاتيف، صافي. بالنسبه للباز ديالو غنسميوه بي بريم، اللي فيه شنو؟ اللي فيه او بريم وفيه اي بريم جي بريم وكا بريم، صافي. اذا هاد الغوبير وهاد الغوبير راهم مختلفين، صافي. ممكن انا قلت لك في التمارين على حساب التمرين وانت شنو عندك، صافي. على حساب التمرين وشنو يقدر يعطيك، يقدر يعطيك باللي او و او بريم هما نفس النقطه، يعني عندك نفس يعني المركز هو نفس النقطه الى اخره. هنا يقدر يعطيك واحد الغوبير كارتيزيان وهذا غوبير مثلا سيلندريك ولا العكس، صافي، على حساب انت وشنو يقدر يعطيك. مزيان، هادشي راه باين لكم واضح. ايوا انا قبل ما نوريك كيفاش تجبد الفيتيس ابسولي ولا اكسيليراسيون ابسولي، ندير لك واحد التذكير، صافي، واحد التذكير، وغنعطيك واحد العلاقه اللي هي مهمه، اللي غنحتاجوها بزاف من نبغيو نجبدو الفيتيس ابسولي ولا اكسيليراسيون ابسولي، اللي هي الغولاسيون دو بور. الغولاسيون هادي خصك تعقل عليها مزيان، الغولاسيون دو بور. هاد الغولاسيون دو بور مهمه بزاف، علاش؟ حيت كتربط ليا ما بين داك المعالم، كتربط ليا، يعني كتدير لي واحد العلاقه ما بين هاد الغوبير اللي هو ار وما بين الغوبير هنايا خصني نكتب ار بريم، صافي.
كدير لي واحد العلاقه ما بين الغوبير ار و ار بريم بالنسبه للديريفي ديالاش، بالنسبه للديريفي ديالت واحد الفيكتور. صافي بالنسبه للديريفي ديالت واحد الفيكتور. مثلا انا درت الديريفي ديالت واحد الفيكتور بالنسبه، يعني دائما كنديرو بارابور واحد الغوبير. مثلا درت الديريفي د واحد الفيكتور بارابور ار، وانا ديك الفيكتور ما كينتميش لار، كينتمي لار بريم. صافي داك الفيكتور ما كينتمي ليش لار، يعني انا نقدر ندير له يعني الاشتقاق ديالو غيكون ساهل بالنسبه لار بريم. مثلا اعتبر معايا قبل ما نعطيك الغولاسيون دوبور، اعتبر معايا عندك واحد الفيكتور اللي هو اي. صافي عندك واحد الفيكتور اللي هو اي، هاد اي هذا شنو هو اكس فوا اي بلس ايغريك فوا جي بلس زد فوا كا. هذا هو الفيكتور اللي عندك. صافي عندك واحد الفيكتور اللي هو اي، اللي هو اكس فوا اي ايغريك فوا جي زد فوا كا. اش كتلاحظ في هذا الفيكتور اي هذا؟ هذا الفيكتور اي راه كينتمي، يعني راه بدلاله شنو؟ هاد الغوبير اللي هو ار او اكس ايغريك زد، يعني بدلاله هاد الغوبير ار ماشي بار بريم، حيت ار بريم شنو فيها اي بريم جي بريم كا بريم. هنا كيبان لك اي جي كا. يعني دابا ملي غنجي ندير انايا الديريفي ديال اي سور دي تي بارابور هاد الغوبير ار، بارابور هاد الغوبير ار، غنعتبر بلي اي و جي و كاملهم كونستون، يعني الديريفي ديالهم غيكون زيرو. لاحظ معايا حيت انا كندير بارابور ار، و ار لا باز ديالو هو اللي فيه هاد اي و جي و كا. يعني راه هاد الديريفي هذا، يعني بالنسبه لينا في الديريفي هنايا بارابور ار، هاد اي و جي و كا راه كونستون. بينما ملي غيكون بارابور ار بريم، هاد اي و جي و كا شنو غتكون فاريابل، يعني حتى هي غادي خصنا نلقاو لها الديريفي ديالها. اذا بالنسبه لهنا الديريفي راه ساهل، وغيكون هو اكس بوين فوا اي، حيت هنا الديريفي ديال دو فونكسيون هو الديريفي ديال الفونكسيون الاولى مضروب في الفونكسيون الثانيه بلس ديريفي ديال الفونكسيون الثانيه مضروب في الفونكسيون الاولى، ياك؟ اذا هذا هو الديريفي ديال دو فونكسيون. اذا بالنسبه لهنا الديريفي ديال الفونكسيون الثانيه اللي هي اي بارابور ار اي راه كونستون. صافي حيت هذا الغوبير راه فيكس، يعني بالنسبه لاي راه كونستون بالنسبه لهذا الغوبير ار. يعني غيكون عيد الديريفي ديال اكس بوين مضروب في اي زائد الديريفي ديال اي مضروب في اكس، هذاك غيكون يعني الديريفي ديال اي هو زيرو، يعني متجهه، زائد هنا غيكون الديريفي ديال ايكغيك مضروب في جي، وعاوتاني خصنا نديرو زائد ديريفي د جي مضروب في ايكغيك. الديريفي د جي هو زيرو حيت حنا بالنسبه للغوبير ار، زائد شنو؟ زد بوين فوا كا. زد بوين يعني هي الديريفي ديال زد. هادشي راه شفناه بالنسبه للسينيماتيك، بالنسبه للاشتقاق الى اخره. دابا نفس البلان غندير الديريفي ديال اي صافي سوغ دي تي، ولكن بارابور ار بريم. هنا تبدل، شوف الديريفي اللي درت هنا بارابور ار راه ماشي هو نفسه الديريفي بارابور ار بريم. علاش؟ حيت هنا عندي اي و جي و كا، وبالنسبه لار بريم لاحظ فيا عنده اي بريم و جي بريم و كا بريم. يعني هاد اي و جي و كا مالهم راه يعني راه ماشي كونستون، راه واحد الفاريابل، يعني كدير واحد الحركه والى اخره، يعني حتى هي عندها الاشتقاق، المهم ما تكونش كونستون. صافي يعني الديريفي ديالها ما يكونش زيرو. يعني بالنسبه لهنا الديريفي بارابور ار بريم اش غيكون؟ هو الديريفي ديال اكس فوا اي، يعني اكس بوين فوا اي زائد شنو؟ الديريفي ديال اي فوا اكس، يعني زائد اكس فوا الديريفي ديال اي سوغ دي تي، زائد عاوتاني شنو؟ الديريفي د ايكغيك فوا جي اللي هي ايكغيك بوين فوا جي، زائد اش؟ زائد الديريفي ديال جي فوا ايكغيك، ايكغيك في الديريفي ديال جي سوغ دي تي، زائد شنو؟ الديريفي د زد اللي هو زد بوين فوا كا، زائد الديريفي ديال كا فوا زد، يعني زائد زد فوا الديريفي دو كا سوغ دي تي. يعني في الحاله ملي كندير الديريفي بارابور هاد الغوبير ار بريم، باش تعرف هاد بارابور من غوبير راه مهمه بزاف. ما قبل في السينيماتيك ما كناش كنعطيو واحد الاهميه، حيت كنكون عندي غوبير واحد يعني راه معروف علاش خدام. ولكن دابا راه عندك كثار من غوبير، يعني كتهتم بشمن غوبير كدير عليه الديريفي. حيت تلاحظ معايا الديريفي بارابور ار ماشي هو نفسو الديريفي بارابور ار بريم، ولكن كاينه واحد العلاقه ما بين الديريفي ديال اي بارابور ار والديريفي ديال اي بارابور ار بريم. شنو كتسمى؟ كتسمى بالغولاسيون دو بور. شنو قال لنا هاد بور؟ قال لك بلي الديريفي دو او سوغ دي تي بارابور ار راه كيساوي لنا هو الديريفي دو او سوغ دي تي بارابور ار بريم بلس واحد اوميغا دو ار بريم بارابور ار اللي كتسمى الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم ا ار. يعني هذا كيتسمى الفيكتور دو روتاسيون. حنا نشوفوه كيفاش كنديرو حتى هو، نجبدوه بالنسبه للتمارين. هنا فيكتوريال شنو؟ داك الفيكتور اللي كان عندي في الاول. اذا الديريفي دو اي سور دي تي بارابور ار شنو كيساوي لينا؟
هو الديريفي دو اي سور دي تي بارابور ا ار بريم بلس واحد اوميغا اللي كتسمى بزاويه الدوران صافي متجهه زاويه الدوران الفيكتور دو روتاسيون شنو فيكتوريال هاد او هذا اللي كان عندي في الاول. اذا هاد الغولاسيون دو بور راه مهمه بزاف صافي ضروري تعقل على هاد الغولاسيون دو بور حيت مهمه بالنسبه لينا وبزاف. انت غتشوف الاهميه ديالها فين عتبان ملي غنبغيو نجبدو داك فيتيس ابسولي وبالنسبه لاكسيليراسيون ابسولي. الفيتيس ابسولي بالنسبه يعني الفيتيس ابسولي تكون هي الفيتيس ديال الغوبير ابسولي. فين هو الغوبير ابسولي؟ راه هو هذا الغوبير هذا اللي رسمو انا بالموط. يعني هنا نعتبروا واحد البوان ام كيلكونك عندنا هنايا مثلا بوان ام جات هنا مثلا ولا في شي نقطه اخرى انا اعتبرتها تما. يعني باش نجبد الديريفي ديالت انا يعني بارابور داك الغوبير ابسولي حيت انا كنقلب على الفيتيس ابسولي ولكن ما نجبدهاش بالطريقه الاعتياديه حيت بالطريقه الاعتياديه راه كنعرفوا حنا كيفاش نجبدوا هاد او ام بلي كوردوني كارتيزيان. ولكن لا حنا دابا غادي نخدموا باش بلي لوا دي كومبوزيسيون دي فالور ابسولي و لاكسيليراسيون ابسولي. اذا بالنسبه لهنايا انا هاد او ام هادي بغيت نجبدها ولكن بغيت ندخل هاد الغوبير هذا بغيت ندخل حتى هاد ار بريم. يعني هاد او ام هادي نجيب ورقه جديده الا بغيت ندخل انا داك ار بريم الا بغيت ندخل حتى هاد الغوبير هاد او ام هادي كندير ندخل انا داك ار بريم. عندي او ام شنو هي؟ هي الفيكتور دو بوزيسيون متجهات الموضع. او ام اش كتساوي لينا الا بغيت ندخل حتى هاد الغوبير في الحساب؟ شنو هي شي نقطه في هاد الغوبير ندخلها انطلاقا من علاقه شار؟ كتبان ليا الاصل ديال المعلم اللي هو شنو او بريم. يعني يمكن لي ندخل هاد او بريم ندخلو او بريم ما بين او ام ندخلو او بريم باش بالغولاسيون دو شال. اذا بالنسبه لهنا او بريم فيكتور بلس شنو او بريم ام. اذا هنا انا دخلت هاد الغوبير اللي هو ار بريم في الحسابات ديالي. يعني دابا انا الا بغيت داك اش كنقولوا ليها الا بغيت الفيتيس ابسولي اللي هي الفيتيس ديالاش هي الفيتيس ديال ام بارابور ار. هذه هي الفيتيس ابسولي ديال هاد الغوبير ابسولي. شنو هي؟ هي الفيتيس ديال هاد البوان ان صافي هي السرعه ديال هاد البوان ان بارابور هاد الغوبير ابسولي اللي هو ار. اش غتساوي ليا؟ هي الديريفي ديالاش ديال الفيكتور دو بوزيسيون. هادشي راه شنو بالنسبه للسينيماتيك يعني الديريفي ديال او ان سور دي تي بارابور ار. ما تنساش بارابور ار لا نسيتي بارابور ار هزك الماء صافي ودرتي بارابور ان بريم غلط. اذا هنايا انا بالنسبه للاو ام راه عندي بدلاله يعني حتى ديك او بريم. يعني دابا هي او ام هاد او ام راه عندي هي او بريم يعني فيكتور زائد او بريم ام فيكتور. يعني بالنسبه لفي دو ام بارابور ار شنو هي دي سور دي تي ديالاش بلاص ما غنكتب او ام غنكتب داكشي اللي كيساوي يعني او بريم فيكتور بلس او بريم ام بارابور ار. ما نساهاش شنو هو الديريفي ديالت لا سوم ديال دو فونكسيون هو الديريفي ديال الفونكسيون الاولى بلس الديريفي ديال الفونكسيون الثانيه صافي. اذا بالنسبه لهنا في دو ام بارابور ار اش كتساوي ليا؟ هي دي سور دي تي ديالاش ديال او بريم ولكن بارابور ار بلس الديريفي ديال الفيكتور الثانيه اللي هي او بريم ام سور دي تي هنا بارابور ار صافي. هنا عاوتاني غادي نشرح لك واحد البلان. الا كان عندي انايا ديريفي شوف الا كان عندك مثلا شنو كنعرفوا حنايا مثلا على الفيتيس ولا الفيتيس دالت لاكسيليراسيون في واحد البوان. مثلا عندي واحد البوان انا نسميها بي صافي. بغيت انا الفيتيس ديال هاد بي هادي في واحد الغوبير ا اللي فيه او اكس ايغريك زد صافي. المهم فيه او اكس ايغريك زد الاصل ديالو هو او. الا بغيت في الفيتيس ديال هاد بي هادي بارابور هاد الغوبير ار اش غتكون؟ هي الديريفي ديالاش ديال الفيكتور دو بوزيسيون. شنو هو الفيكتور دو بوزيسيون؟ هو الاصل ديال المعلم اللي هو او في بي ياك اللي هو او بي سور دي تي بارابور ار. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا الا كانت عندي هاد او هادي ديال الغوبير ار فشنو غيكون كيساوي لي هادشي اللي هنا؟ هو الفيكتور ديال داك النقطه بارابور ار. اجي نشوفوا هاد البلان واش عندنا هنا. لاحظ معايا الاصل ديال الغوبير ار الا رجعنا فين هو الشكل اللي يمكن عندي هنا لتحت. الغوبير ار شنو فيه او اكس ايغريك زد يعني الاصل ديالو هو او. لاحظ معايا هنا بلي عندك الديريفي ديال او
او بريم سوغ دي تي بارابور ا ار. هادي شنو غتكون؟ هي الفيتيس ديال البوان شنو او بريم، حيت هاد او هادي هي المركز ولا الاصل ديال المعلم ا. اذا بالنسبه ل في دو ام بارابور ا شنو غتكون لينا؟ هي الفيتيس ديال او بريم بارابور ا. وحنا شرحنا هنا علاش، حيت اصلا ملي كنبغيو الفيتاس راه كنديرو الديريفي ديال داك الفيكتور دوبوزيسيون. نفس البلان حنا عندنا اصلا الديريفي ديال الفيكتور دوبوزيسيون وكنرجعو. بينما عاوتاني الا مشيت لهنا لاحظ معايا هنا الديريفي ديال او بريم فوا ام سوغ دي تي بارابور ار. لاحظ هنا بلي او بريم، واش او بريم هي المركز ديال ار؟ او بريم راه هي المركز ديال ار بريم، راه ماشي المركز ديال ار. يعني هنا ما يمكنليش نقول هي الفيتيس ديال ام بارابور ار، لا. اذا هذه شنو غندير ليها؟ غنخليها كما هي دي ديال او بريم ام سوغ دي تي بارابور ار. وباش غنتعامل معاها غنتعامل معاها بالغولاسيون دو بور. صافي، غنتعامل معاها بالغولاسيون دو بور، حيت هنايا او بريم شنو هو المركز ديال ار بريم ديال الغوبير ار بريم. يعني هنايا الا ولات لي داك دي ديال او بريم ام بارابور ار بريم، صافي دي ديال او بريم دي ديال او بريم ام بارابور ار بريم تحلت، غيولي هو شنو هو الفيكتور دو الفيتاس بالنسبه للغوبير ار بريم ديال ام بالنسبه للغوبير ار بريم اللي هو الغوبير غولاتيف ولا الغوبير موبيل، زائد هاد الفيكتور دو روتاسيون. اذا غنطبق هاد الغولاسيون دو بور هنايا. شنو هي هاد دي ديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ا؟ راه هي الديريفي ديال او بريم ام ديال نفس الفيكتور سور دي تي، ولكن بارابور الغوبير الثاني اللي هو ار بريم بلس شنو داك الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال شنو فيكتوريال داك المتجهه اللي عندي اللي هي او بريم ام. صافي، اذا بالنسبه لهنا هادي غنعوضها باش غنعوضها بهاد ليكسبرسيون هذا. وبالنسبه لهادي لاحظ معايا هادي شنو كتساوي لي؟ شوف فيها مزيان، لاحظ معايا بلي او بريم هو المركز ديال الغوبير ار بريم. يعني بالنسبه لهاد الديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ار بريم شنو هي؟ راه هي الفيكتور فيتيس ديال الفيكتور دو بوزيسيون او بريم ام. صافي، حيت لاحظ معايا هنايا الا جيت للشكل عاوتاني وزدت رسمت فين هو عندي المسطره، الا جيت للشكل وزدت رسمت لاحظ معايا الفيكتور دو بوزيسيون بالنسبه للغوبير ار بريم شنو هي؟ راه تكون من او بريم حتى ام. يعني هي هاد او بريم ام هذه هي الفيكتور دو بوزيسيون بالنسبه لهاد البوان ام، ولكن بدلاله الغوبير ار بريم. الا بغيت الفيكتور فيتيس شنو غندير؟ غندير الديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور هاد الغوبير ار بريم، وراه هي اللي عندي هنا ام. صافي، هي اللي عندي هنا هاي الديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ار بريم. شنو هي هادي؟ هادي هي الفيكتور فيتيس ديالاش ديال ام، حيت حنايا الاصل ما كنكتبوش كنكتبو غير النقطه ام بارابور شنو ار بريم الغوبير اللي خدام عليه. اذا بالنسبه لهنا غادي نجي نكتب هاد الفيتيس هي هادي غادي نعوضها بهادشي اللي كيساويها. اذا بالنسبه لهنا الفيكتور فيتيس يعني في دو ام بارابور ار، نشوف هاد الخضر واش كيبان لكم مزيان، راه كيبان خليت له اسود. في دو ام بارابور ار شنو هي؟ هي في، هادشي راه خصك تبقى تعقل عليه حنا نشوفوا واش غيفيدنا. في دو ما نشوفوا التمارين في دو او بارابور ار بلس شنو هادي باش نعوضها بهادشي اللي كيساويها هي دي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ار بريم اللي قلنا شنو هي اللي هي في دو ام بارابور ار بريم، وهنا بلس شنو الفيكتور دو روتاسيون اللي هو اوميغا دو ار بريم بارابور ار فيكتوريال شنو او بريم ام. صافي، ولا ممكن هادي نكتبوها هنا لتحت بلس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ار فيكتوريال او بريم ام. صافي، اذا دابا غادي نرتب هادشي بالنسبه لهاد في ام يعني في ام دو ار هادي شنو هي؟ نجيبو دابا داك الشكل. لاحظ معايا في صافي الفيتيس ديال البوان ام بارابور هاد الغوبير ار هذا شنو هي؟ الفيتيس ديال هاد الغوبير هي الفيتيس ديال ار ياك، هي الفيتيس ديال البوان ام فهاد الغوبير ار ياك. في دو ام بارابور ار هاد الغوبير شنو سميناه؟ هو الغوبير ابسولي. اذا هذه هي الفيتيس ابسولي. صافي، وبالنسبه لهاد في دو ام بارابور ار بريم الفيتيس ديال البوان ام بارابور هاد الغوبير ار بريم شنو هي هادي؟ هادي هي الفيتيس ديال هاد الغوبير
ار بريم بالنسبه لهذا الفيكتور دو بوزيسيون او ام او بريم ام. يعني بالنسبه لهذا الغوبير، هذا الغوبير شنو سميناه؟ بالغوبير غولاتيف اللي هو الموبيل. يعني بالنسبه هنايا الفي دو ام بارابور ار بريم اش كتساوي لينا؟ هي في ار. صافي، هي الفيتيس غولاتيف. وبالنسبه لهذا الشيء اللي بقى لينا، يعني شنو بقات لينا؟ كتبنا هذه هي الفيتيس ابسولي، هذه هي الفيتيس غولاتيف. داكشي اللي بقى شنو هو الفيتيس دونطري. صافي، يعني الفيتيس دونطري اللي كنسميوها في او. في او الفيتيس دونطري شنو هي؟ هنا هذه كتبناها مثلا، غندير بحال هكا بحال اللي ضربت عليها، بقات لي هي الفيتيس ديال او بريم بارابور ار بلس شنو؟ الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ار فيكتوريال شنو؟ او بريم ام. صافي، اذا الا طلب مني الفيتيس غولاتيف، هنا راه الفيكتور، الا طلب مني الفيتيس غولاتيف شنو غنمشي نحسب؟ غنمشي نحسب الفيتيس ديال ام بارابور ار بريم. الا طلب مني الفيتيس دونطريش غنمشي نحسب في دو او بريم بارابور ار، يعني ديال داك الاصل ديال المعلم، يعني او بريم بارابور ار بلس شنو؟ الفيكتور ديال الروتاسيون شنو؟ فيكتوريال او بريم ام. وإلا طلب مني في ا اللي هي الفيتيس ابسولي، شنو كتساوي لينا؟ هي في ار الفيتيس غولاتيف يعني بلس الفيتيس دونطري. صافي، اذا هذه اللي خصك تعقل عليها مزيان، ان الفيتيس ابسولي يعني ديال داك الغوبير اللي هو فيكس كتساوي لينا الفيتيس غولاتيف ديال الغوبير اللي هو موبيل بلس في اونطري. وخصك تعقل على ليكسبرسيون ديال كل وحده فيهم باش تقدر تجبدها في التمارين. حنا في التمارين حنا نشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع كل تمرين. صافي، وكيفاش نجبدوا هاد الفيكتور دو روتاسيون. اذا دابا من بعد ما جبت الفيتيس ابسولي، خصني نجبد دابا لاكسيليراسيون ابسولي باش نكونوا سالينا هاد الحصه هادي. وشنو كنعرفوا حنايا؟ شنو كنعرفوا البلان ديال لاكسيليراسيون؟ لاكسيليراسيون ديال، يعني الا بغيت لاكسيليراسيون ابسولي مثلا سميتها لاكسيليراسيون ابسولي، غتكون هي دي ديال الفيتيس ابسولي سور دي تي بارابور الغوبير اللي خدام عليه انا ديال داك الغوبير اللي هو فيكس اللي هو ار. صافي، اذا لا بغيت انا لاكسيليراسيون ابسولي شكون هي الديريفي ديال في ا سور دي تي بارابور ار. يعني شنو هي هاد لاكسيليراسيون ابسولي؟ هي لاكسيليراسيون ديالها، حيت شنو هي في ا؟ في ا هي في دو ام سور ار. يعني لاكسيليراسيون ابسولي هي في دو ام، يعني هي لاكسيليراسيون دو ام بار هاد الغوبير ار. يعني خصني نمشي ندير الديريفي ديال هادشي اللي خرج ليا هنا بارابور ار. اذا نمشيو نديرو الديريفي، ماشي شي حاجه صعيبه باش نخرجوا داك لاكسيليراسيون ابسولي وباش نكونوا سالين هاد الحصه هادي باش ندوزو للتمارين ان شاء الله. اذا بالنسبه لهنا الا بغينا لاكسيليراسيون ابسولي، لاكسيليراسيون ابسولي ولا لاكسيليراسيون دو ام بار ار اللي هي لاكسيليراسيون ابسولي غتساوي ليا هي دي دو في دو ام بار ار سور دي تي بارابور هاد الغوبير ار. يعني شنو هي دي سور دي تي ديالها شنو هي في دو ام سور ار. في دو ام بارابور ار هي ها ليكسبرسيون ديال هي في ديال او بريم بارابور ار بلس في دو ام بارابور ار بريم، وهنا بلس شنو الفيكتور ديال الروتاسيون دو ار بريم بارابور ار، هنا فيكتوريال او بريم ام بارابور شنو ار. صافي، هي الديريفي بارابور ار. دابا نمشي ندير الديريفي لكل وحده فيهم. صافي، باش ما نطولش هنا باش الورقه ما تعمرش بزاف، غنمشي ندير الديريفي لهادي والديريفي لهادي والديريفي لهادي ومن بعد غادي نجمع. اذا نبدا بالديريفي ديال اول وحده فيهم اللي هي او بريم سور ار، يعني دي ديالت في ديالت او بريم سور ار سور تي دو تي هنا بارابور ار. هنا باش نعرف واش نطبق داك الغولاسيون دوبور ولا لا وفوقاش غنطبق الغولاسيون دوبور، عندي الفيتيس هنا عندي ديال او بريم بارابور ار. لاحظ هنايا بلي الغوبير اللي مكتوب هنا هو نفسه اللي مكتوب هنا، يعني هنا هذه شنو هي لاكسيليراسيون ديال او بريم بارابور ار مباشره. هذه هي لاكسيليراسيون ديال او بريم بارابور ار. صافي، حيت الغوبير اللي كاين هنا هو الغوبير اللي كاين هنا. الا ما كانش نفس الغوبير كنطبق الغولاسيون دوبور. غنجيو لهاد الثانيه، الا بغينا دي ديالاش
de V de M par rapport à R prime sur dt وهنا par rapport à R. لاحظ معايا باللي الغوبير اللي عندك هنا ماشي هو نفس الغوبير اللي كاين هنا لداخل. اذا هنا شنو غنطبق الغولاسيون دو بور. الغولاسيون دو بور اش كتقول لي الا بغيت يولي لي هنا الغوبير R prime يعني ندير d de V de M par rapport à R prime sur dt par rapport à R prime plus le vecteur rotation ديال هاد يعني ديال R prime sur R فيكتوريال. شنو هاد الفيكتور اللي خدام عليه انا شنو هو في دو ام باغابوغ ار بريم. صافي. بالنسبه لهاد لاحظ معايا بلي الغوبير اللي عندك هنا راه هو نفسه اللي كاين هنا. يعني هنا اش كيساوي ليا هادشي بما انه يعني نفس الغوبير اللي كاين هنا اللي كاين هنا يعني هذه هي لاكسيليراسيون ديال هاد البوين ام باغابوغ هاد الغوبير هذا اللي هو ار بريم وهنا بلس الفيكتور ديال الروتاسيون ديال ار بريم باغابوغ ار بلس فيكتوريال عفوا الفيكتور فيتيس دو ام باغابوغ ار بريم. يعني هاد الفيكتور اللي كان عندي في الاولى ديال غولاسيون دوبور. صافي ما درت والو عيط طلقت مشيت طلقت وانما طبقت الغولاسيون دو بور في دو ام باغابوغ ار بريم سور تي تي باغابوغ ار. قالت لينا اخر حاجه اللي هو الديريفي ديال البرودوي فيكتوريال يعني بحال البرودوي سكالير غير ما خصنيش نبدل الترتيب. اذا بالنسبه لهنا الديريفي ديال دي سور دي تي ديال البرودوي فيكتوريال ديال الفيكتور دو ار بريم باغابوغ ار فيكتوريال او بريم ام ديال البرودوي فيكتوريال هادشي كامل بارابور ا. هنا نفس البلان ديال او فوا في بريم اللي هي او بريم فوا في بلس في بريم فوا او. يعني هنا خصني نلاحظ الترتيب ما نبدلوش. يعني الترتيب هنا يبقى نفس الترتيب. يعني الفيكتور حيت هنا البرودوي فيكتوريال ديال او في راه كيساوي لنا ناقص البرودوي فيكتوريال ديال في او. يعني الا بدلتي الترتيب راه كتدخل واحد الناقص. صافي. يعني البرودوي فيكتوريال ديال يو في راه ما كيساويش البرودوي فيكتوريال ديال في او. يعني هنا كنبقاو ماشيين بالترتيب. مثلا غندير الديريفي ديال الاولى يعني الديريفي ديال الفيكتور روتاسيون ديال ار بريم بارابور ا سور تي تي وهنا بارابور من غوبير ار مضروبه في اش في الثانيه. يعني فيكتوريال مع تكون فيكتوريال ما يكونش الضرب او بريم ام وهنا بلوس عاوتاني شنو الديريفي ديال او بريم ام سور تي تي. يعني خصني نسبق بعدا حيت قلنا دائما الترتيب نسبق شنو الفيكتور ديالاش ديال الروتاسيون. يعني بلوس الفيكتور دو روتاسيون ديال ار بريم بارابور ا وهنا في الديريفي ديالاش ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ا. صافي. وهنا لاحظ معايا يعني قبل ما نكمل حيد هادي هنا نجيب ورقه ضروري نحتاج ورقه هنا. ها هي جبدتها. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا عندك دي سور دي تي ديال الفيكتور ديال الروتاسيون د ار بريم بارابور ار فيكتوريال او بريم ام بارابور ار اش كيساوي لي هنا الديريفي ديال الفيكتور دو روتاسيون هو الديريفي بوين. صافي. دي تي هانتي هنا عندنا ار وهنا عندنا ار. يعني هنايا غيكون الفيكتور دو روتاسيون بوين يعني الاشتقاق الاول ديالو دو ار بريم بارابور ار. ممكن نكتبو بهاد الكتابه ممكن نكتبو بهاد الكتابه غير باش نبسط. هنا فيكتوريال او بريم ام بلس هنا الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ار. وبالنسبه لهاد الديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ار حيت هنايا او بريم ماشي هي الاصل ديال المعلم ار هادي راه فايت حسبناها من قبل. يعني من بغينا نحسبوا الفيتيس فينا هي هي الديريفي ديال او بريم ام سور دي تي بارابور ار خرجت كتساوي لنا هادشي هذا اللي كاين هنا. يعني هي الفيكتور فيتيس دو ام بارابور ار بريم بلس لاكس بلس الفيكتور روتاسيون ار بريم بارابور ار فيكتوريال او بريم ام. يعني هنا غندير بين قوسين يعني فيكتوريال. هنا ما درتش فيكتوريال هنا ضروري فيكتوريال وهنا عدير القوسين ضروري دير القوسين حيت هنا نداخل عاوتاني كاينه فيكتوريال. هنا شنو كاينه نداخل كاينه دي يعني هي الفيكتور فيتيس في دو ان بارابور ار بريم وهنا بلس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ار هنا فيكتوريال شنو او بريم ان. اذا دابا بالنسبه لنا هاد الشقاق يعني نكملوا هذا الشقاق في ورقه ثانيه.
من هذا هو الاشتقاق الاخير. نقدر نحطو ليكسبرسيون، يعني هنا ها هي، يعني دي خصنا ورقه كامله، عفوا غير واحد الدقيقه، جبنا غير ورقه كامله. اذا بالنسبه لهنا الديريفي هذا دي سوغ دي تي ديال اش، ديال اوميغا ار بريم بارابور ا فيكتوريال او بريم ام بارابور ا، اش كيساوي لينا؟ هو الفيكتور دو روتاسيون بوان، يعني الاشتقاق ديالو الاول دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال او بريم ام، وهنا بلوس شنو الفيكتور دو روتاسيون. هنايا هاد الفيكتوريال غادي يعني غتفرق عليهم بجوج، غتفرق على هذا وغتفرق على هذا. هو خصني من تفرق على هاد الثاني ندير الاقواس. اذا هنا الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا، هنا فيكتوريال شنو هاد الفيكتور فيتيس دو ان بارابور ا بريم، صافي بارابور ا بريم. هنا بلوس، حيت هنا كاينه البلوس، هنا غتكون الفيكتور دو روتاسيون نديرو هنايا لتحت بلوس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا، هنا فيكتوريال. ولكن هنا لاحظ معايا بلي عندك عاوتاني واحد البرودوي فيكتوريال اخر، يعني تفتح القوس. هنا الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال شنو او بريم ام، بحال اللي هنا اش كتقول له، يعني الا ما درتيش القوس راه بحال اللي غيمشي يحسب، يعني يقدر يحسب برودوي فيكتوريال هذا مع هذا وعادي يدير البرودوي فيكتوريال مع هذا، ولا يدير البرودوي فيكتوريال ديال هذا مع هذا وعادي يدير مع، لا حنايا كنحددوا له باللي خصك دير البرودوي فيكتوريال هادو بجوج وعاد دير داكشي اللي يخرج لك دير له البرودوي فيكتوريال مع هذا، صافي. اذا دابا درنا الديريفي الاخير حاجه، يعني دابا بالنسبه لنا هنايا هاد لاكسيليراسيون دو ان بارابور ا يمكننا نحطوه اللي هي لاكسيليراسيون ابسولي، يعني لاكسيليراسيون دو ان بارابور ا اش كتساوي ليا؟ عادي نحط ديريفي ديال اول وحده اللي هي هادي، الديريفي ديال الفيتيس دو او بريم بارابور ا سور دي تي بارابور ا، شنو هي؟ هي لاكسيليراسيون ديال او بريم بارابور ا، يعني هاد الاولى حيدتها. ندوز للثانيه، الديريفي ديال في دو ان بارابور ا بريم، هاي الديريفي ديال في دو ان بارابور ا بريم شنو هي؟ لاكسيليراسيون ديال ان بارابور ا بريم، يعني بلوس l'accélération de 1 par rapport à r prime، وهنا بلوس هادشي هذا، يعني بلوس الفيكتور دو روتاسيون دو r prime par rapport à r vectoriel v دو m par rapport à r prime. مزيان. وبالنسبه لنا اذا هذه هي ساليناها، باقي لنا هاد اخر وحده اللي هي الفيكتور دو روتاسيون. ها هو شحال كيساوي لينا؟ اللي هنا بلوس شنو يعني الاشتقاق بوان دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال او بريم ام، يعني الاشتقاق دو فيكتور دو روتاسيون. بالنسبه لهنايا بلوس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا بلوس الفيكتور فيتيس ديال ام بارابور ا بريم. لاحظ معايا باللي هو نفس هادشي اللي كاين هنا، صافي. بحال اللي غنزيد نكتبو هنا جوج المرات، نكتب حدا هادي جوج. لاحظ معايا الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال في دو ان بارابور ا بريم، يعني هنا غادي نجي غنكتب جوج باش بلاش ما نعاود. بالنسبه لهنا شنو يعني هادي كتبتها هادي كتبتها، بقات لي هادي صافي، بلوس شنو الفيكتور ديال روتاسيون دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال فتح القوس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ا فيكتوريال او بريم ام. دابا خصني نفرق بالنسبه لهاد l'accélération de m par rapport à r شنو هي l'accélération absolue، صافي. هي l'accélération ديال داك الغوبير اللي هو فيكس. فين هو داك الغوبير؟ هانتي l'accélération ديال m par rapport à r de m par rapport à الغوبير r اللي هو فيكس، يعني هي l'accélération absolue، صافي. وبالنسبه لهاد l'accélération ديال m par rapport à r prime، لاحظ معايا l'accélération ديال point M par rapport à R prime، صافي. شنو هي هذيك؟ هي l'accélération ديال هاد الغوبير غولاتيف، يعني l'accélération ديال M par rapport à R prime شنو هي l'accélération غولاتيف. بالنسبه لهادي عقال داك اللي مضروبه في جوج، حيت هادشي راه خصو يتحفظ ولا انت وطريقتك كيفاش غدير لهادشي هذا،
حيت كيبقى يطلب منك كل حاجه بوحدها. صافي، لاكسيليراسيون كذا، لاكسيليراسيون كذا، وانت خصك تجبد حسب العلاقات اللي عندك. يعني انت كدير على العلاقات اللي لقيتيهم هنا مباشره. الا بديتي كديمونطري عليه هادشي هذايا تما، هو طالب منك يعني غير النتائج، يعني انت خصك تكون عارف داكشي، راه تضيع الوقت وبزاف. يعني انت هادشي خصك اما تحفظو ولا شوف كيفاش دير ليه. اذا بالنسبه يعني انت وطريقتك، يعني بالنسبه لينا هنايا هاد اللي مضروبه في جوج، يعني هاد جوج هنا في الفيكتور فيتيس، في الفيكتور ديال الروتاسيون ديال ار بريم بارابور ار فيكتوريال في دو ام بارابور ار بريم. هادي شنو كتسمى؟ هادي هي لاكسيليراسيون دو كوريوليس. صافي، كتسمى لاكسيليراسيون دو كوريوليس. عقل عليها، هادي لاكسيليراسيون ابسولي، وبالنسبه لهادي لاكسيليراسيون غولاتيف. هنا باقي لنا اخر حاجه اللي هي شنو كتبناها؟ هادي كتبنا هادي، بقى لينا هذا وهذا. هادشي هذا كامل كيتسمى هذا لاكسيليراسيون ديال او بريم بارابور ا ار بلوس السيلو تسالا السيلو زرق. كتبغي هاد ما كتلقاهاش، ماشي مشكل، نكملو هنايا بلوس. يعني كتبنا هادي، دابا نكتبو هاد لي طويل. يعني الفيكتور دو روتاسيون، يعني البريم ديالو دو ار بريم بارابور ار فيكتوريال او بريم ام بلوس الفيكتور دو روتاسيون دو ار بريم بارابور ار فيكتوريال، نفتح القوس، الفيكتور دو روتاسيون ديال ار بريم بارابور ار فيكتوريال او بوان ام. هذا اش كيتسمى لينا؟ هذا هو لاكسيليراسيون دونطري. هنا خصك غير واحد الغلط ما ديروش، انك تمشي دير لاكسيليراسيون دونطري هي الديريفي ديال الفيتيس دونطري، حيت لقينا قبل داك الفيتيس دونطري. هنا هي كنا لقينا، هنا كنا لقينا الفيتيس دونطري هي هادي. الا مشيتي قلتي انا لاكسيليراسيون دونطري هي الفيتيس، هي الديريفي ديال الفيتيس دونطري، مشى ليك كلشي خاوي. صافي، غلط. اذا بالنسبه لهنا فين وصلنا ان لاكسيليراسيون ابسولي اش كتساوي لينا؟ هي المجموع ديالاش؟ ديال لاكسيليراسيون غولاتيف بلوس لاكسيليراسيون ديالاش دو كوريوليس بلوس لاكسيليراسيون دونطري. اذا هادي اللي خصك تعقل عليها، وتعقل على ليكسبريسيون ديال كل وحده، حيت كيبقى يطلب منك بثلاثه. صافي، كل وحده على حده. حنا ديك الساعه نشوفوا التمارين ونشوف كيفاش كنجبدوا كل وحده. العلاقات حنا برهنا عليهم، كل علاقه يعني برهنا عليها على حده. دابا بقى لينا غير نشوفوا التمارين. الى لي حصه مقبله ان شاء الله.